القدر. الكلمة سي ميسو. شوف من الزهرية الرئيس، والله غير راني صار لي كي الابتدائي، هذاك المعلم قال له كذا، ان شاء الله ما يحضرش في الجلسة. هيا معليش، المهم قعدنا 10 دقائق. الرئيس الشي راه قال لك خمسة خمسة، مش تجي تقول لي 5 دقائق حبست. انا ما علي الوزير غير نقول له راك غير تضيع في الوقت نتاعك. معليش. ادخل في الموضوع، ادخل في هي الموضوع. عندنا 10 دقائق، معليش حندخل في الموضوع. هذه الموضوع سمعناها غير دوك، السيد قبلها كاع ما قاليش رجع الموضوع. راني نشوف معالي الوزير هذيك تاع اللي قال لك، انا تفكرت الخلخال تاع جدتي هذيك مسكينه اللي كديروا في رجليه، صباح عنده قيمه. donc كل محبوس مسكين يديروا له خلخال. حنا ذاك الخلخال اللي شريتوه بالاموال الطائلة هذاك وشريتو به غير الكواغط هذوك، الوراق هذوك اللي nationalité ما يقدروش كاع. حنا رغم الاصلاحات هذه المحققه لا نزال نعيش على حقيقة الاخطاء قضائيه، ولا يزال الكثير من المتقاضين ضحايا النظام القضائي نفسه. العدالة هنا تحتاج لصرامه بقدر ما تحتاج للرأفه. نحن ننفق في ملايير هذو ولا تزال ورغم ذلك مدارسنا دائما راهي تعاني من التمويل، وسجوننا تعاني من الاكتظاظ. راهي كما يقول لك ليس القانون دائما راه موجود، ماش رانا نذكروا فيه ولا امور. انا قوانين عقبناها، مكتوب حماية الطفل، تروح la cour، تروح للبلديات تسيبهم يطلبوا بولادهم، والقانون عقبناه وكذا. على ارض الواقع مش كي نشوفوا هذاك الدراري يطلبوا نتاسفوا. القانون صح، راك تجيب قوانين الله يبارك. زيد انا غير حاجة مع الوزير نقول لك، نبسط لك الامور برك، هذا ما كان. دوك سما راح نوزنوا في القضايا، نوزنوا فيهم، مش راح نروحوا للنوعيه، راح توزن فيهم. انت كي تقول لي par exemple هنايا المحكمة الجنايات الابتدائية والمحكمة الجنايات الاستئنافيه هذه تروح كاع في المجلس، بحال القضاة يمشوا معاك الرئيس، هذه راه حاصل في المجلس القضاء هذوك المحاكم كذا. انتم راكم كي واش هذه كاع الهدف تاعها هذه صلام. كيما تجي داخل تزال العاصمة تلقى barrage في بوفاريك، barrage في بابا علي، بتدخل باش تكون بينقصوا الاكتظاظ. هكذاك معالي الوزير دار لهم هذيك تاع محكمة الابتدائيه، automatiquement يوقع استئناف، وكي يوقع استئناف وين يروح؟ يروح ديروا في مقر واحد. يا سيدي صابك ربي ما عندك 10 اقسام، عندك الاقسام تاع البحري هذه والتجاري والاحداث وكذا، زيد كملها 11 تولي محكمة الجنايات في المحكمه، ودير لها ثلاث قضاة ويترأسها رئيس المحكمه، وتبدا من المحكمة الابتدائية تطلع تولي كذا. انتم انا كي شفت تشوف قلة يقول لك تحطيم ملك الغير، ملك الغير توصل حتى المحكمة العليا. هذه زيد النائب العام عندك انتباه وجد دوار هو اللي يعطي له امر، يقول له دير له استئناف ولا دير له طعن. ها انتم les inspecteurs كي يجوا المحاكم باقي حاجة اللي يروحوا ليها، واش اللي يروحوا ليها؟ يروحوا directement عند وكيل الجمهوريه، يقول له جبد لي الملفات تاع التحفظ هذوك، يقولوا لك نخليهم التحفظ، روح ديروا بعثهم للمحاكم. انت راك مكدر الاكتظاظ روحك انت، مش امور كي تغير هذه الامور يجي باين. انا كي شفت هذوك المجالس كاع راك كبيتهم في المجلس القضاء بحال يقوموا، وزيد القضاة هذو كاينين عندك. انا باك اللي كاين قضاة شفتهم والله ما يعرف بين المدعي عليه والمدعي، والله ما يعرف بين المدين والدائن تاعو، والله ما يعرف. زيد كاين محامي تلاقيت بهم، قلت له انا ما حطيتش القضية دي، واش يقول لي؟ قال لي ودي راه مستخلفين هنا كيف اللي سانديني، قال لي ما كاين غير مستخلفين، ما حطيتش القضية حتى نجي كاش قاضي وكذا. حنا راه ما عندناش كاع قضاة اكفاء وامور déjà جايبين من كذا. وزيد نوزنوا دوك سما كيما الدراهم، وزن الدراهم ما قدرش يحسب هكذاك القضايا هذه. est-ce que هذه نوصلوا الى الدرجة. زيد الافراج هذا تهضر لي عليه، الافراج هذا خلينا من القانون الجديد تاعك هذا، نهضروا الافراج اللي راه يمشي السارع المفعول. نتحدى اي magistrat قاضي لا يقدر يمد الافراج المؤقت، والله غير غدوه يحبسوه. كون يمد افراج طلبات تاع المحامي تطلبها النيابة صافي automatiquement تعارض كذا وكذا. est-ce que القاضي يقدر يطلق؟ انا عمري في حياتي شفت قاضي طلق افراج مؤقت، وما هذه نتحدى كاع على مستوى الا كان يقدر يطلق. حنا رانا صح قوانين الله يبارك هذه، والله من هذه ما انا واحد من jamais نشكر، بصح نشكر قوانين صح، بصح على ارض الواقع لم تطبق. كاع قضايا تجي امور هكذا، كل حاجة كما يقول لك الانسان هكذا. زيد انا حاجة واحدة تاع المحلفين، هذو المحلفين اللي راك زدت فيهم زوج، زدت لهم زوج في تاع القضايا تاع الارهاب والقضايا تاع المخدرات. نحيت سما انت راك تبعت القضية تاع اوباما. وين قال لك واحد الاغلبية تاع المحلفين كاع داروا بالاغلبيه باللي مدان، هذا المتهم مدان، عطاوه السجن مؤبد. من بعد دار له هذاك اوباما دار له العفو. كي دار له العفو قال هذاك، كتب رسالة هذاك القاضي الى رئيس الجمهوريه، قال له الحمد لله parce que هذاك المتهم كنت انايا نعرفوا باللي مدي، بصح راك سلكتني، ضميري راه مرتاح، لانه في بعض الاحيان المحلفين ما يكون. زيد راك تقول لي الاختصاص تاع المحل تاع هذو اللي يخدموا تاع الارهاب والمخدرات، القضاة هم كيف نديروا لهم؟ كي رافت هكذا ندخلوهم في العصابات، يبداو يعرفوا ال manège، يبداو يشرعوا للناس ولا شنو؟ ما فهمتش انا. مختصين هذو ناس بالدرجه، يقول لك قضاة محترفين. وراهي القضاة المحترفين هذا؟ حنا رانا حاصلين غير في تاع محاكم، اجري ودير وكذا امور. زيد نعطيك مثال، درت زيارة هذه خطات في جنازه الله يرحمه الانسان كما كذا، شفت الناس في تاع المخدرات، ناس يشكوا في مدينة مغنيه هذه مساكن في باب العسى، الشباب قاع تورط الى السجون. شكون اللي يحميهم؟ هذو المخدرات، هذو الناس وين؟ قال لي واحد السيد عطاني ملف هذا، قال لي انايا بطلت كاع من المخدرات، قلت انا خلاص نتوب كذا. راح دار مسكين، وهو اللي خطات قال في التصريح تاع الوزير، قال باللي المواطن عنده حق عنده شكوى يديها الوكيل الجمهوري يسمعوا. مساكن هادو كانوا يخدموا من المخدرات، معظم تاع الحدوديه ما لقاوش فاش يخدموا مساكن، خلاص لا مصانع لا يجيبك لا يديك، وراه اليد البديل. علاه المغربي يعطوا غرامة ماليه وحنايا ولادنا نعطوهم 20 سنه؟ اعطيني الحل على هادو. هذا 20 سنه، علاه تعطي له 20 سنه؟ انا 20 سنه، هذا مواطن كيما انا راه متورط مسكين، وراكم درتوه الحدود صرمتوها بالعسه، امن شددتوه، مين راهم يدخلوا المخدرات هذو؟ ولادنا مساكن 20 سنه. روح شوف الوهران، نساهم مساكن بالله كذا. وزيد غير هذوك les indicateurs تاعهم، يكره واحد يجيبوه في الباطل ربي، يجيبوه في باطل ربي مسكين. على واش؟ قال لي رحت ندير في تسلة المرجع، هذه la direction تاعهم في تسلة المرجع، وهذه الشركة تاعهم جاية في واد تليلات. النائب العام هذا في وهران قالوا له ودي احنا حطينا ملفات باه نديروا نخدموا الكوكا، يبدا distributeur. قال لك خليناها في 15 يوم نستناو الرد الايجابي باه نبداو نخدموا. من بعد finalement مساكن على عامين 3 سنين لقاو متورطين ب 3 ملاير 4 ملاير TVA و les impôts. قال لي هربنا من الحبس، طحنا في الحبس. كي راحوا للنائب العام، ملف على بالك خشين هذا وما قدروش يعالجوه في وهران، غطاوه. هذا يديروا له الحفظ، هذا مسكين اللي تورط، هذا مسكين. هذو تاع مغنيه وباب العسه هذو عطاوهم لي. قال لي قول له وزير العدل يشوف ان هذا النائب ما حبش يحرك الدعوة العموميه، دركوا حبست القضيه، دارت يومين ووقفوها، لان هذه الشركة تخدم كوكا ويخدموا حتى الخمور. ناس واصلين، الناس عندهم امور. وراهي العداله؟ العدالة راهي مريضه. قوانين صح top، الله يبارك، راك راسك الله يبارك، وما ننكروهاش هذه، واحد ما ينكرها، والله ما ننكرها باللي راك قمه، بصح على ارض الواقع zéro zéro zéro، ما كان والو، حبر على ورق. هذه قاضي القضاة يقبلوا لك دير لهم الجنايات، المحكمة الابتدائية والمحكمة كذا ولا وتطلع الأمور هذه ما كاش منها قاعد. والله العظيم يا هذه والله ما يتقبلوها، والله ما يا ودي vidange ما عندوش مسكين، السيارة تاع اللي راهي déplacer بها، باللي واحد كي يكون escroc يقولوا mécanicien، يقولوا دير لي vidange، غدوه يجيبوه له متهم. ما كاينش الاليات باه يدير vidange، ما كاينش الوراق، ما يلقاوش تاع ال nationalité باه يديروا بهم، استنى حتى يجيبوا الوراق. تروح دير لي تاع الخلخال تاع جدان هذيك، نشري لهم انا المحابيس، مازال لي نشري لهم الخلخال انا. ما راكم تقولوا عندنا امكانيات وعندنا كذا، انا لا ندير لهم الخلخال هذا تاع رجلين، ندير له رزمك، هذه حاجة top ولا؟ انا غير لي الذهنيات تاع القضاة، الذهنيات تاع القضاة غيرهم لي يكون كذا. حنا عندنا 20 قضيه، 30 يبدا يحاسبوه رافد الملفات كي طفل صغير مسكين دايرهم في شحال من خطره يقبضوهم براجات رافدين الملفات وداينهم لديارهم يعالجوا في مصير امه. واش محمي؟ حنا راك تشوف غير النائب هذاك خطرات هذايا داير زوج كراسي بروتوكول يعسوا فيه، هو كي جمهورية ما عندوش بومب، هذا شكون اللي يعسوا؟ طيط طيط، هو ما قدرش بومب، شكون هذا؟ هذا اللي يعسوه، هذا اللي يحموه، هذا اللي امور. والنائب العام هذه ستافي normal الامور، ما كان والو. انا اروح ديري حماية الطفل، كاين ولادنا ما نقدروش نحموهم، هم يخطفوا لنا فيهم وما كانش حمايه. راهم كل يولدوا في الدراري، هذه ولات موضة جديدة هذه. انا معالي الوزير راني نعيط لانها احتراما ليك، والله غير نحترمك، وقضية قوانين الله يبارك، والله ماني نكابي لك ولا ما عنديش كابا، قوانين صح تجيبهم ولكن دير في تغيير، بصح العدالة مع احترامات القضاء. انا نقول لك قاضي والله ما يقدر يدير بين المدعي، انا c'est grave راسي يحبس كاع بين المدعي ما يقدر. نقول لك كاين هنايا، نقول لك ما يقدرش يكونفوندي بين اللقب والاسم. حنايا رانا كذا والله ما يعرف، قول له اللقب تاعك ال nom وال prénom، لا يقدر يكونفوندي بين اللقب والاسم.